خوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير على خير. ومرحبا بالناس اللي تحقوا بالقناه جداد، وتنشكركم اخوتي على الدعم وعلى لي لايك. وكيف شفنا كانتي ديال اليوم اخوتي، راه حطيت لكم الطريز في لاباز. بالنسبه لي لعب الطريز كانيون بلاصي بالجيملي، راه غادي طيح ليه 13 9 و 13 3 كانيون، و 13 3 في لابلاص، و 13 9 في لابلاص. وغادي يبقى لكم اخوتي بونيس ديال 3 هنا، 13/7 3 2. غادي يبقى بونيس ديال 3 هنا بالنسبة للكانتي. سي دوماج اخوتي ما حطيناش 3 هنا بلاصة 7 ونطيحو فيه في التيرسي. و كان عندنا نقلبو واحد القلبة هنا ما قلبناهاش، لعبنا 7/14 في هاد الفوقانية، ولعبنا 13/3. كان عندنا نلعبو 8/11 هنا، منين لعبنا 7/14 هنا نلعبو 8/11 هنا ونطيحو في الديزوردر. ما درناش اخوتي هاد اللعبة هادي. والعوادة اللي حطيت لكم راه جات 8 طوكال، وجا الطريز راه حطيتو لكم، وجا فيه اعلان جا دوزيام بصحة والراحة الناس اللي شدو معنا اليوم. 13 3 في لاكان وفي لابلاص، و 13 9 في لابلاص، و 3 بصحة والراحة اخوتي. وبالنسبة للعبة اللي لعبنا اخوتي، راه 11 راه كان عندي، وتينا راه لعبت نفس لاباز وكان طالع السبعة، والسيس راه كانوا طالعين. الا تفرجتو في الكورسا راه كانوا قدام، وتقاسو في لاريبي 5 تا هو كان طالع. دوماج حيدو لنا هاد كانتي هدايا، حيدوه لنا. اللعبات اللي لعبناها هما 8 هو حاطينو ليهم، و11 سي دوماج ما جمعناش. هنا راه تتبقى 13 11 13 8 الفوق. وبالنسبة للعشية خوتي، راه لعبنا واحد الورقة في واحد الكورسة، و شدينا فيها ردينا فلوس الورقة ديال الكانتي هادي. ها هي خوتي في الكورسة السابعة رينيو ان. اللي تفرج في هاد الكورسة هادي راه لعبناها هكا وطحت لنا 4/5. 4/5 دارت 259 درهم في هاد الكورسة خوتي. هادي تلعبات كيف تتشوفو، راه في هاد الكورسة تلعبات 4 إكس 3 5. وردينا فلوسنا وجبنا معانا مصيريف، ولعبنا ليهم واحد الكورسة في الكانتي. الا جا هاد الفيديو وصلكم هاد الفيديو قبل، اللي بغى يلعب اخوتي هاد الورقة في الكانتي د العشية يلعبها. غنحاول بما امكن باش يوصلكم الفيديو قبل، والله يسهل عليكم اخوتي جميعا. وندوزو ان شاء الله الكورسة ديال غدا ديال الغايس لو 22 10 2020. كورسة ديال لايس، كوردة ديالها اغوش، 16 بارطون ديبار مع الوحدة، و50 دقيقة. تيران غازون 3600 متر، 80,000 اورو. بالنسبة لهاد الكورسة اخوتي عندنا لو ان كولاس هو الجوكي، لي جوكي هاهما ولي زونطرينور هاهما. هنا البوا ديال العود، وهنا لا ميوزيك اخوتي كيف تتشوفو. وهنا لاج ديال العودان، راه عليه كاينين العودان والعودات ديال 4 سنين هما اللي جاريين غدا 4. ندوزو لي من لو نيميرو 1 كولاس ديال الكورسة الاخرى ديالتو تروازيام بواحد 71 كيلو مع 15 بارطون في 3600. تيبقى لو ان راه مزيان. لو نيميرو 2 ديال الكورسة الاخرى ديالتو في 3600 مع 16 بارطون ب 67 كيلو، غدا جايب 70. روفيلي جايب بروميوم في الكورسة الاخرى ب 67، غدا زايدين عليه كوالا. تيبقى لو نيميرو 2 اخوتي راه مزيان. بالنسبة لو نيميرو 3 خارج 70 كيلو، فوين لونترينور سيلفا جوكي اغيطا في ستيبل شاس الكورسة الاخرى. دير دوزيام في لايس، الكورسة الاخرى ديالتو في لايس دير فيها دوزيام. الكورسة ديال ستيبل شاس كانت المسافة ديالها 3700 متر، اغيطا فيها. وغادي نديرو ليها خوتي هكا اللي بغا يلعبو يلوحو 5 بلاص. بالنسبة للوكات خرج 69 كيلو، اونترينور سيرير، كالون
دير سانكيام في الكورسة الاخرى ديالته في ستيبل شاس، المسافة 4400، وديجا دير 3600 جاي ب64 في هاد الكورسة في المسافة ديال 3600. لو كات يبقى خوتي لو كات سانكيام. لو سانك اخوتي غادي نلعبوه في لاباز. نيكول لونترينور، زولياني الجوكر دير دوزيام في الكورسة الاخرى ديالو في الهايس. تيبقى خوتي لو سانك باز. بالنسبة لو نيميرو 6 68 كيلو باش خارج. شايلي راكب عليه الجوكر بايار داير كاتريام في الكورسة الاخرى في الهايس. المسافة ديالها 3600 68 كيلو ناقصين ليه كيلو. لا جاي بنفس الكوالا بنفس الوزن مع 16 البارطون. ولو 6 اخوتي راه تيبقى حتى هو باز، وغادي نحطوه هو الاول هنا. لو 6 لو 7 غنلوحو اخوتي سلم 5 بلاص. لونترينور ديالو شاي راكب عليه كوتان. وغادي يجي 6 راه متريني ب6 و ب7، وغادي يجي 7 غادي يغطس. لو 8 67 كيلو باش خارج. دي ستوري الجوكر شاطر. لونترينور ديالو دير طومبي في الهايس الكورسة الاخرى ديالتو. المسافة ديالتها 3600 ب67 كيلو، والتجي ب67 كيلو مع 16 بارطون ديال الكورسة الاخرى ديالو في الكانتي. وغادي نديروه سانكيام. لو 9 اخوتي 66 كيلو باش خارج. نابت الكورسة الاخرى جاي فيها سانكيام، مسافة 3600 ب66 كيلو. ديجا جاب 68 و تيبقى. لو 9 اخوتي راه مزيان. لو 10 65 ونص باش خارج غدا. جاي في الكورسة الاخرى ديالتو تروازيام. شمي شارون راكب عليه ديال 3600 نافيام معنا في بارطون ديال فيها تروازيام بلاص. تيبقى العشرة خوتي راه مزيان. لو 11 65 كيلو باش خارج. كوتان لونترينور شميدلن الجوكي ودير بروميان في الكورسة الاخرى. وتيبقى لو نيميرو 11 اخوتي راه مزيان، واخا ما حطيتو ليكمش هنا راه تيبقى مزيان اخوتي. لو 11 لو 2 اخوتي غادي نلوحو 5 بلاص 65. ديجا جاي في 3500 ب67 كيلو، جاي دوزيام بلاص. لو غيليس لو بغا يلعبو يديرو 5 بلاص. لو 13 65 باش خارج. جاي في الكورسة اللي دار الاخرى ديالتو تروازيام بلاص ب64 كيلو مع 16 بارطون كورسة الكانتي. وراه تيبقى خوتي مزيان واخا ما حطيناش لي بغيت تشوفو. بالنسبة لو 14 فيليب بيرون رولون الجوكي 64 كيلو باش خارج. ديجا جا في هاد المسافة ديال 3600 ب64 6 بلاص. يبقى 5 بلاص اخوتي. لو 15 ب64 غويشون لونترينور زولياني دير دوزيام في الكورسة الاخرى ديالتو اخوتي 3600 مع 18 باطون. تيبقى لو 15 راه مخير. ولو 16 غادي ب 63 كيلو. الكورسة الاخرى دايرها ب 67 في 3900 مع 8 باطون. نيكول تا هو تيبقى مخير، جا في الكورسة الاخرى 5. ولا باز اللي غادي نحطو اخوتي في جيملي غانيون بلاصتي 6 اكس توتال. وغادي نديرو 6 5 اكس توتال. بالنسبة للتيرسي وبالنسبة للكوارتي 6 5 6 5 15 اكس توتال. وغادي نديرو في الكانتي 6 5 1 15
اكس توتال 6 5 1 جوج اكس توتال. والله يسهل عليكم اخوتي جميعا. ما تنساوش اخوتي دعموني بلي لايك. تنشكركم جميعا. وهذا هو اللعب ديالي كانت ديال غدا ان شاء الله. الله يسهل عليكم اخوتي جميعا. بالنسبه لديك ورقه اخوتي راه وريتها لكم اللي بغى يلعب.